مساء الخير عليكم، صحة فطوركم ان شاء الله تكونوا كامل بخير. جيتكم في هاد لا فيديو نبارطاجي فيها معكم فطورنا لنهار اليوم. جيتكم بافكار جديده كما درنا لا فيديو اللي فاتت، بارطاجيت معكم الافكار اللي كنا حضرناها. اليوم كيف جيت نبارطاجي معكم الافكار اللي كنا حضرناها نهار اليوم. دوكا بلا ما نطول عليكم بداو بسم الله نحضروا في الاطباق تاعنا. اول حاجه بديت بها هي المتوبل. جبت الطاجين تاعي حطيت فيه مغرفه كبيره تاع السمن وزدت له كميه تاع الزيت. هنا بالنسبه للكميه تاع الزيت صافي ديبون كميه تاع المتوبل تاعكم. الوغ نخلي هاد الطاجين تاعي يسخن، هذاك الزيت تسخلي ويدوب لي هذاك السمن باش نجي نزيد نضيف عليهم الدجاج. ابري ما نسخن هذاك الطاجين هنا جبت طرف تاع الدجاج ونجي نحطو باش نقليه شويه. هنا بالنسبه للكميه تاع الدجاج كل وحده دايره على حسب افراد العائله تاعها. خليت الدجاج تاعي يتقلى شويه على الوجه الاول وزدت قلبته على الوجه الثاني، ودوكا جيت ضفت عليه حبه بصل تكون متوسطه، ما تكونش كبيره بزاف وما تكونش صغيره. كان تكون صغيره حتجيكم المرقه تاعكم كامل مايها. الوغ ديروا حبه بصل متوسطه باش تقللكم هذيك البريقه تاعكم. وكما نقول لكم دائما الكميه تاع البصل وكلش صا ديبون شحال درتو الكميه تاع الجواز. وزيد نضيف عليه نص الكميه تاع الثوم. هنا كنا درسنا حوالي واحد 5 فصوصه تاع ثوم. كنا درسنا الثوم تاعنا بالملح، نجي نص الكميه نحطها هنا في المريقه ونص الكميه الثانيه نديرها في البولات. وكي درسنا هذاك الثوم تاعنا بالملح ديروا حسابكم كي ديروا الملح ما تكتروش بزاف. دوكا نزيد نجي نضيف كميه تاع حميصه. انا الحميصه تاعي ماشي طايبه سبورصا نديرها في هاد ليطاب. هكذا نحطوا الحميصه تاعنا ودوكا نجو نديرو لي زيبيس. واش تسحقوا لي زيبيس من الثوم تاعنا؟ الفلفل الاسود والكمون. هذا باش نديرو لي زيبيس من الثوم تاعنا. نديرو هكذا كميه تاع فلفل اسود ونزيد نضيف عليه كميه تاع كمون. هذا باش نسحقوا لي زيبيس. هنا نزيد نضيف كميه تاع الكمون كما راكم تشوفوا قدامكم ونخلو الطاجين تاعنا يتقلى لنا تري بيان. اللي تحب الماكله تاعها تجيها بنينه تخليها تقلى في غرضها، ما تزربوش التقليه تاعكم. ديروا الطاجين تاعكم على نار هادئه وخلوه يتقلى في غرضو حتى يذوب لكم كامل هذاك البصل. دوكا نغطي على الطاجين تاعي نخليه يتقلى ونعاود نرجع معاكم. هاوليك الطاجين تاعي بعد ما تقلى لي تري بيان. شوفوا داك البصل كيفاش داب. دوكا نجي نمرق عليه بالماء سخون. هنا مرقوا مليح على الطاجين تاعكم باش ما يطيب لكم هذاك الدجاج. مي هنايا ما نخلوش الدجاج تاعنا يطيب لنا كامل في نص دياب، حنجو نديروا له لي بولات. ليسونسيال نتوما مرقوا عليه مليح بالماء. ودوك نجي نكمل معاكم. شوفوا مرقت عليه حتى تغطى لي هذاك الدجاج. دوكا نغطي عليه ونروح نوجدوا لي بولات تاعنا مع بعض. خليت الدجاج تاعي هذاك يطيب وجيت نحضر معكم اللحم المكفد. هنا كان عندي كميه تاع لا فيونداشي، نجي نضيف عليه هذيك الكميه تاع الثوم اللي كانت قعدت لي. قلت لكم نص نديروه في لاصوص ونص تاني نديروه في لا فيونداشي. وهنا بالنسبه للفيونداشي اذا شفتوا روحكم بلي درتو كميه مليحه تاع الملح في الثوم ما تزيدولاش الملح هنا، باسكو كيما على بالكم لا فيونداشي ما تحملش كامل الملح، غير تكثروا لها الملح يبان فيها بزاف. الوغ اذا شفتوا روحكم كنتو كثرتوا في الثوم ما تزيدوش تضيفوا لها دوكا. ونزيدو نجو نديرو لها نفس لي زيبيس اللي كنا درناهم في المريقه، شويه تاع كمون شويه تاع فلفل اسود. نزيد نضيف لها مغرفه كبيره تاع لا شابلور ونجي نطم لا فيونداشي تاعي بالبيض. هنا كي تكونوا طموا في لا فيونداشي تاعكم ما تخلوهاش يابسه بزاف وما تكثرولاش بزاف البيض حتى تولي لكم طريه ما تقدروش كامل تخدموها. مي لازم ديروا لها البيض مليح باش كي طيبوها تجيكم طريه تجيكم تذوب في الفم. ولازم تعجنوا لا فيونداشي تاعكم ثاني تري بيان باش كي تشكلوها دي بولات ما يجوكمش لا فورم تاعها ماشي شابه ومعوجين كامل. الوغ عجنوها مليح مليح هكذا كيما تشوفوا فيا نعجن فيها بيدي. لازم نعجنوها تري بيان. انا كنت دخلت الكميه الاولى تاع البيض مي هكذاك وكنت نحس بلي لافيون تاعي مازالش راحه بزاف. دوك نزيد نجي نضيف لها كميه تانية تاع البيض حتدخل لكم حوالي واحد الحبه تاع البيض ابيبري. اذا كنتو درتو الكميه قدي بيان سور لازم تدو هذا الشيء بعين الاعتبار. هنا كنت شفت بلي لافيون تاعي قلت لكم مازالش راحه بزاف. الوغ زدت جد ضفت لها كميه تانية تاع البيض ونزيد نعجن مليح مليح هذيك لافيون تاعي. دوكا نكمل نعجنها تري بيان ونعاود نرجع معاكم باش نشكلوها دي بولات كيف. هنايا ابخي ما كنت كملت عجنت تري بيان هذيك لافيون تاعي كنت شكلت حبه. ديروها ما كبيره بزاف ما صغيره بزاف، ديروها حجم متوسط وسيو تخدموا لي بول تاعكم كامل بنفس الحجم. انا كنت نتبع على الحبه اللي كنت خدمتها الاولى. هنا كنت شفت الحبه تاعي شويه كبيره زدت نقص لها باش يجوني الحبات كامل قد بعضاهم. هكذا نشكلوا لي بولات تاعنا تكونوا تشكلوا فيهم دوروهم مليح باش كي ترموهم في المرقه يحافظوا على الشكل تاعهم.
هنا جيت فتحت على الطاجين تاعي، كان الدجاج تاعي لحق نص طياب، نجي نضيف له هذيك لا فيونداشي باسكو لا فيونداشي ما تديش بزاف في الطياب تاعها. الو تخلوا الدجاج تاعكم حتى يدخل له طياب، يكون لحق في نص طياب تاعو باش تضيفوا له هذيك لا فيونداشي. وانا كنت ضفت فيها مرقه لهذاك الطاجين تاعي، نغلق عليه ونخليهم يطيبوا. هذيك الجوز تاعي بعد ما كان طاب، شوفوا كيفاش جات المريقه تاعو بيضه وخضراء ما شاء الله، جميل اروع ما يكون. هذيك التوم تاعي بعد ما كنت حطيته في طبق التقديم، كنت حطيت هذاك المرصو تاع الدجاج في الوسط ودورت عليه هذوك لي بولات. شوفوا كيفاش جات المريقه تاعو بيضه وعقده، يجي ما شاء الله هذا المتوم وبزاف سهل التحضير تاعو. انا ديتولكم كفكره باش تحضروا لشهر رمضان. ودوكا جيت نحضر معكم لاصوص طوماط. انا لاصوص طوماط تاعي نحب نطيبها بهذه الطريقه، تجي بزاف حميمره بلا ما تزيدوا لها طوماط كونسيرف بلا والو، وتجيكم حمراء ما شاء الله وتجي بزاف بنينه. حكمت انا حبه طوماطيش تاعي، خير الحبات اللي يكونوا شويه طايبين، درت لهم هكذا زائد من الفوق، نحطهم في الماء يكون سخون يغلي، نطفي عليه النار، نخليهم واحد 2 مينوت هكاك في داك الماء السخون، ونجي نحيهم من الماء السخون نحطهم في الماء البارد هكذا حيتقشروا لكم فاسيلمون هاد الحبه تاع طوماطيش تاعكم، ما تعذبوا معاهم ما والو. انا نحب نقشر الطوماطيش تاعي ونحيها في الاشواط باش نديها طيب. كي ديروها بهذه الطريقه قلت لكم لاصوص الطوماط تاعكم حتجيكم بزاف حمراء، حتجيكم كيما اللي تباع برا، تجي من اروع ما يكون. خير من طيبوها هكذا حبات وترحوها. انا هذه هي الوصفه تاع لاصوص طوماط اللي معتمدتها دائما، نحضرها بهذه الطريقه، قلت لكم تجي ما شاء الله. دوكا نخليها في الماء بارد، نقشرها نرحيها ونجي نكمل معاكم. هاي الطوماطيش تاعي بعد ما قشرتها ورحيتها، دوكا نجي نكمل معاكم. انا كان عندي حوالي 4 فصوصه تاع توم ونص حبه بصله صغيره، ما تكترش بزاف البصل، نجي نضيفهم على هذيك الطوماطيش. وهنا اللي تحب يستغنى على البصل يقدر يستغنى على البصل، يدير لها غير الثوم، مي هذاك البصل يزيد لها في البنه تانيتك. انا درت لها شويه تاع زيت سونغو ما تكترش بزاف، ونزيد ندير لها كميه تاع فلفل اسود وكميه تاع فلفل عكري. مام الفلفل العكري ما تكتروش بزاف، نديرو شويه شويه تاع لي زيبيس، ونزيدو نضيفو عليها كميه تاع الملح. وانا نحب نخلط بين زيت زيتون وزيت سونغو. في الاول شتوني درت غير شويه تاع زيت سونغو، ودوكا نزيد نديرو شويه تاع زيت زيتون. من الناس اللي ما تحبش لو تاع زيت زيتون تقدر تكتفي غير بزيت سونغو. درت 2 وراق تاع رند وشويه تاع زعتره، ونخلي هذيك صوص طوماط تاعي طيب في غردها. ودوكا نجي نحضر معاكم لي صاليب لاباط فيتي اللي كنا حضرناها كيف. حتى لا غوسيت تاع لاباط فيتي راهي ديجا في القناه، اللي ما شافهاش حيصيب له اللين تاعها في لاباط ديسكريبسيون، تعاودوا تولوا ليها. هاد لاباط فيتي تجيكم ما شاء الله وبزاف سهله في التحضير تاعها تانيتك، فريمون جربوها وحتنجحوا فيها باذن الله. انا هذه الوصفه اللي معتمدتها ومديتها لكم بكل صدق ومصداقيه. اول حاجه نديروها نخرجوا ديك لاباط فيتي من الكونجيلاتور، باسكو كنت خبيتها في الكونجيلاتور. قلت لكم في لا فيديو تاع لاباط فيتي عاودوا ولوا ليها تشوفوا هاد لي ديتاي. خرجتها خليتها تذوب، لازم تخلوها تذوب وحدها، ما ديروا لها والو، لازم تخرجوها على لافونس وتخلوها تذوب بعقلها. الوغ هنا انا اول حاجه كنت درتها هي رشيت البلان دو طرافاي تاعي بالفرينه، ونجي نبدا نفتح في هذيك لاباط فايتي. انا اليوم راح نحضر معكم لي ميني بيتزا بهذيك لاصوص طوماط اللي كنا درناها كيف، وحندير معكم لي مونشون. انا هادوما اللي حبيت نديرهم هاد المره، والمره الجايه حندير عفايس اخرين وحنوري لكم بيان سور. كما قلت لكم لا ديرنيير فوا، اي حاجه حنديرها بهاد لاباط فيتي حنصورها لكم باش تدو اون ايدي واش تحضروا بها. انا اليوم كنت درت حاجه سامبل مي هكذاك حبيت نبارطاجيها معكم باش تشوفوا الريزولطات تاع هذيك لاباط فيتي اللي كنت حضرتها معكم، تشوفوا كيفاش ديفلوبي لكم تري بيان وتجي من اروع ما يكون. ميم في الماكله تاعها تجي بزاف خفيفه وتجي كروستيونت، تجي ما شاء الله. دوكا كنكمل نفتح لاباط تاعي باش نجي نبداو نشكلوا في لي ميني بيتزا تاعنا وهذوك لي مونشون. انايا رحت جبت امبورط بياس يكون مدور، ما يكون صغير بزاف وما يكونش كبير بزاف، يكون موين باش نحضروا به هذوك لي ميني بيتزا. كي تجوا ديروا بيتزا تاعكم لاباط فيتي تاعكم ما ترقوهاش بزاف حتى تجيكم بلاطيه وما ديفلوبي لكم تري بيان. ما ديروهاش خشينه وما ديروهاش رقيقه، ديروها موين كيما راهي تبان لكم في لا فيديو هكذا بيبري. انا هذيك السطر كنت درتو لي ميني بيتزا باسكو ما كاش مساوي لي مليح، وهاد السطر اللي كان صافا ما كاش معوج بزاف، قلت هو اللي ندير به لي مونشون باسكو لي مونشون يسحقوا لاباط تاعكم تكون مساويه باش كي تدوروهم تدور لكم كامل كيف. دوك تشوفوا الطريقه كيفاش نخدموهم. الوغ كيما قلت لكم كي تجوا تحضروا لي مونشون تاعكم لازم لاباط تاعكم ما تكونش معوجه، اذا كانت معوجه سويوها بالموس.
هنايا كنت جبت لابوش حطيت فيها تحضيره جبنيه كانت عندي واجده في الدار دوك اللي يتباعوا في البيادن، مي كانت شويه ثقيله، كنت زدت لها شويه تاع كريم فريش وشويه تاع الملح وعمرتها هكذا في لابوش ونجي ندير بيها هادوك لي مونشون تاعي ديريكت. بالنسبه للناس اللي ما كانش متوفره عندهم هاد التحضيره الجبنيه في الدار، تقدروا تحضروا صوص فرomage وتخدموا بها هاد لي مونشون تاعكم. اذا حبيتوا ندير لكم غوسيت تاع صوص فرomage، دائما نقول لكم لي غوسيت اللي حبيتوهم اكتبوهم لي اون كومونتير، هكذا باش نحضرهم معاكم انايا كي نشوفكم دومونديو فيهم نديرهم معاكم ان شاء الله. الوغ ليطاب الاولى هي نرجعوا هذيك لاباط اللي خليناها جو في الاول ما عمرناش ما حطيناش هذيك التحضيره الجبنيه تاعنا سوسه مع الطرف، لازم تخلوا شويه ليسباس باش هذاك الفيد هذاك اللي خليتوه هو ترجعوه على هذيك الصوص فرomage تغطوه بها. ابخي دوروا دوره واحده وتجو ديروا البيض هكذا باش ما يتفتحوا لكمش لي مونشون تاعكم كي تدخلوهم للفوق، وزيدوا دوروا عليهم دوره تانية. هذا ما كان، هذا شحال ندوروا لي مونشون تاعنا. ابخي ما نطوها طويه تانية كيما شفتوا نجيو نقطعوا لاباط تاعنا سوسو مع هذيك الغلقه هكذا كيما راكم تشوفوا قدامكم. هادو هما لي مونشون تاعنا واش فيهم بزاف ساهلين في التحضير تاعهم وجاو بزاف بناو جاو كروستيون بخفاف. قلت لكم هاد لاباط فايتي لازم تجربوها باسكو ناجحه 100%. ودوكا نجيو نقطعوا لاباط تاعنا. هنا بالنسبه للحجم تاع لي مونشون تاعكم كل وحده دير الحجم اللي حباتو، انا كنت قطعت وحده والباقي قطعتهم على حسابها باش يجوا لي كامل قد بعضاهم، مي هكذاك وقعدت لي وحده مع الاخر ما جاتنيش قدهم، مي معليش. هنا كنت درت نفس الطريقه، كنت درت حربوج تاني تاع لي مونشون، درت هذيك التحضيره الجبنيه تاعي دورت عليها ولصقتها بالبيض كيما المره الاولى ونجي نقطع سوسو مع الغلقه. نفس الطريقه اللي درت بها الاولى درت بها الثانيه. كنت برك ما صورت معكم لي ديتاي من الاول باش ما تجيكمش لا فيديو بزاف طويله. وهنا كيف كنت حكمت هذيك الحبه تاع المونشون الاولى اللي قصت عليها وزدت قصت عليها وقطعتهم كامل كيف باش يجوني بخاص كامل نفس الحجم. انا كنت درتهم هكذا صغار دي ميني بيتزا ودي ميني مونشون، ما كنتش درتهم كبار. هنايا ابخي ما كملت حضرت كامل هذوك لي ميني بيتزا تاعي ولي ميني مونشون حطيتهم في البلا اللي حندخلهم للفوق. هنا كنوريكم في هذيك الصوص طوماط اللي كنا حضرناها كيف شوفوا كيفاش تجي حميمه ما شاء الله. قلت لكم تجي من اروع ما يكون هاد الصوص طوماط، جربوها بهذه الطريقه على بالي حتعجبكم بزاف. ودوكا نجيب مغرفه صغيره هكذا ندير لاصوص طوماط تاعي فوق هادو كامل هادوك لي ميني بيتزا نديروها هكذا بهذا الشكل. انا اللي بيتزا تاعي دوكا ندخلهم نطيبوا بلا زيتون بلا والو باش يديفلوباو لي مليح، ابخي باش ندير لهم الزيتونات. الوغ في هاد ليطاب حندير غير صوص طوماط في هذيك البيتزا تاعي. ابخي ما كملت البيتزا عاودت وليت هذوك لي مونشون جيت ندير لهم البيض من الفوق. هاد البيض ما كنت درت له حتى اضافه، خلطته برك وجيت نبدا ندهن به هذوك لي مونشون من الفوق باش كي ندخلوهم يطيبوا لنا دوري وشابين. وهنا جيت نزين لي مونشون تاعي بالجلجلان، تحبوا تزينوهم بالجلجلان بالساندويتش ولا تحبوا تخلوهم سامبل كل واحد يدير واش يحب. وهادو هما لي صالي تاعي بعد ما كانوا طابو شوفوا كيفاش ديفلوباو تري بيان. قلت لكم يجوا من اروع ما يكون، يجوا خفاف بيان ديفلوبي ويجوا كروسيون يجوا كي الكفريت يجوا ما شاء الله ما عندي ما نحكي لكم فيهم. وهذيك البيتزا تاعي بعد ما خرجتها من الفوق درت لها شويه تاع طون شويه تاع فرomاج بلون شويه تاع فرomاج غابي والمعدنوس، وهادو هما الشكل نهايه تاع لي صالي تاعنا. وهنا كنت حطيت الطابله تاع الفطور تاعنا هذوك لي صالي كنا حضرناهم كيف نمتوم شلاطه حبيبه تمر بوراك وشريبه تاعنا. هاد الشريبه اللي كنا حضرناها معكم البارح كانت قادت لنا عاودنا سخناها الحمله حلو ولي جو والحمد لله. وهكذا نكونوا حقنا لافت على فيديو تاعنا اليوم. اذا عجبكم هاد لي غوزات ما تنساوش تجونا جيم لا فيديو اشتراك في القناه ونتلاقاو في فيديو قادم. سلام.